شفنا هذيك اللي نعم. ما تلقاي شي وحده اخرى. بنفس الطريقة. بنفس الطريقه. بكل فرح. وزن الرمانه اللي عجبتك اللي شهيتها نديرو هذه. ديرها صغيره. صغيره؟ ديرها هذه. بسم الله. الاولى لكل فرح. دعني. إلى العمل. بسم الله. نجيو أول حاجة نضربو، نحاولو ما نضربوش الحب. نحاولو ما أمكن. من بعد كنجيو لهاد البلايص اللي هما سطحيين. علاش بالذات هادو سطحيين؟ حيت هادو هما اللي كيكون فيهم. وهنا كنبقاو تابعينها من هنا وتبعها من هنا وتبعها من هنا باش كنخلوها باش ما نخرجوش على التحبيبات. دابا كنجيو لهاد المراقيه اللي هنا. تروح في اليوتيوب ولا؟ ها؟ ايوا صافي يا حبيبي نروح في اليوتيوب. صافي هي هذيك، يلاه يدعوا معنا بالخير وصافي. منفعه عامه. ها هي هاد المراقيه هادو اللي هنا هما اللي كنضربو، ما كنضربوش سميتو بحال هادو. إلا ردينا البال، كنضربو هنا ما ضربناش الحبات. صافي من بعد كنفرقوها بحال هكا، فرقوها بحال هكا، شفتو الحبيبات كي دايرين. كنبداو كنضربوها ضربا مبرحا. كنضربوها ضربا ماشي مبرحا، ما تسموش مبرحا حتى تخرجوا على الرمان. عرفتو دوك الحبيبات ملي كضربوهم كتخرجوا عليهم هنا حتى تصير. كما كتكون الحبات كنتبعوهم. دابا تبعنا هنا كما كاين الحبات تتبع معايا كتعجبك الدقه حتى كتولي خالية الوفاض ممزقة الأثواب. ها هي هنا نحيدو هاد الحبيبات اللي كيبقاو باليد. دير الحلقة، دير الحلقة، ثم هكذا ثم هكذا ثم هلم جرة. أنت الشعب جماعة الحبيبات هنا هنا هذا الفرصة. كنمشيو للعملية الثانية ديال نفسها، نفس العملية. كنحاولو نبحثو على دوك الأغشية اللي هنا هما الغشاء هذا كيتسمى شحم الرمان. نحاولوا ما أمكن نفرقوه على بعضه، كنديروا ليه الحلقة ثم كيولي نحاولوا ما أمكن نفكوه باش يتساهل. صافي نجمعوا يدينا، تكون يدينا بحال البالة تماما. ياك نعم تكون اليد بحال البالة باش تجمع دوك الحبيبات كنتبعوهم فين ما مشاو. دابا بحال هنا كنجيو هنا كنضربو هاد الحبيبات، كنجيو هنا عاوتاني نقابلو هاد البلاصة كنضربوها بحلقة ضربات خفيفين ثم هكذا ثم هكذا حتى تصير خالية الوفاض كذلك وممزقة الأثواب كما تلاحظون. هنا العمل التالي. نسألكم الدعاء. أنا شحال واحد على الرمان وما كيزعمش ياكلوا على هذا العذاب اللي فيه. حنا سهلنا المأمورية ووريناكم كيفاش داكشي اللي علمنا الله، ثم جزانا وجزاكم الله كل خير. بغيتو تزيدو تفركسوا على هاد الحبيبات ديال الرمان كتخوي عليه سميتو شوية العسل الحر ودير عليه شوية القرفة.